والسلام عليكم، معكم زياد، فيديو جديد. كيف ما شفتوا في ال miniature، اليوم غادي نوريكم الفريخات ديال ال dressage اللي عندي للبيع، وليدات ديال ال calopsitte albino. كيف ما شفتوا في ال miniature، انا نوريهم لكم كاملين في صحة جيده. اللي بغاهم مرحبا والف مرحبا. الدراري، انتم هذا راه الوليد الصغيور كاع، انتم راه شاد ال seringue حتى هو، راه عاد وكلتهم دابا ما انتم راه normal الدراري شادين ال seringue. شتو راه عاد كلاو شبعانين. عندنا هذا الوليد الثاني، راه كاملين عين حمراء، انتم راه حتى هو شاد ال seringue. نتوما ما لكمش مزيان، راه حتى هو شاد ال seringue. هانتوما كيما كتشوفوا راه الحوصله ديالهم عامرة، داكشي علاش مبغاوش ياكلوا. عندنا هاد الوليد هذا حتى هو، هذا راه قريب يتفطم، راه البينو غير هو شوية سميتو، اما هو راه normal الدراري، واحد السويمينه بحال هكاك غيتنقى له الريش. هانتوما راه هما شادين ال seringue، حتى هذا شاد ال seringue، هذا راه قريب يتفطم، راه بدا كيطير شوية. هذا يا راه باقي له واحد السيمانة ولا جوج سيمانات ان شاء الله غادي يبدا يكون مفطوم ان شاء الله، باش نخليهم له. كاين هذا حتى هو خو هذا، حتى هو راه قريب يتفطم، حتى هو بدا كيطير. ها هو راه شاد ال seringue، كاملين شادين. هاي دابا واكلين ما كيحلوش فمهم، راه كاملين زوينين تبارك الله، عين حمراء، grande taille، ماشي taille صغيرة، grande taille الدراري. كاين جوج مباكيين وجوج ما مباكيينش، ولكن ال bague ماشي مشكل. زعما الا كان باغيهم شي واحد نديرو لهم ال bague ديالهم كيتحل ويتسد. صافي هادشي اللي كاين الدراري، هما الوليدات هنايا نوريهم لكم كاملين، كلهم في دقه وحده كاملين تبارك الله، وليدات زوينين في المستوى. هذا فيديو خفيف ظريف ان شاء الله. الدراري كتبوا لي في ال commentaire شنو هما الفيديوهات اللي تبغوني نتكلم عليهم، شي موضوع بغوني نتكلم عليه نديروا عليه فيديو. هما كاملين نجبدوهم كاملين، كاينين 4 د الوليدات. ها نتوما الاخوان، ها نتوما الاخوان القرقاع ما شاء الله. نتوما الدراري اللي شاف شي حاجة يقول تبارك الله، وليدات زواونين تبارك الله. الدراري اللي بغاهم مرحبا والف مرحبا، راهم كاملين شادين ال seringue. وبالنسبة لهاد les taches هادو اللي هنايا راه normal، هادشي كيتحيد دغيا دغيا غيتحيد. وما الدراري كيف ما شفتوا هادو هما الفريخات بربعه بيهم، راه زوينين تبارك الله كاملين عين حمراء. اللي بغى شي حاجة وانا نخليها له ان شاء الله. المهم راه عندنا واحد الوليد، ماشي وليد، هو راه قريب يتفطم دابا. المهم راه وليد، لوتينو عين حمراء حتى هو، راه مدريسي bien، مدريسي الدراري zéro عضان وكيطير ويجي عندك. مولاه كان دار له الطيران الحر وطار وجا عنده. المهم انا نخلي لكم الفيديو ديالو ونوريه لكم دابا. المهم الدراري راه هو هذا الفريخ، راه حتى هو شاد ال seringue، راه مازال ما باقي له واحد السيمانة ويتفطم. اللي كان بغى اللي زعما اللي بغى ياخذو دابا ويكمل معاه حتى يتفطم، راه bien dressé الدراري، باقي هانتوما شاد ال seringue مزيان. هانتوما الدراري راه عين حمراء حتى هو كيطير ويجي عندك. هذا راه سميتو كيوبي، غندخلوه باش ما يبقاش داير الصداع ونزيد نشرح لكم اكثر بزاف د المعلومات عليه. المهم الدراري كيف ما قلت لكم، كيوبي، لوتينو عين حمراء bien dressé يطير ويجي عندك. بالنسبة للدراري اللي باغيين الطيران الحر، تخرج فريخ معاك للزنقه وتطلقوا. المهم الا بغيتو تطلقوا الدراري، يا ما تطلقوش في بلاصة فيها الشجر وفيها الديور بزاف، كتمشي كدير لواحد البلاصة اللي كتكون espace كبير خاوي، وديك الساعة يمكن لك تخدم معاهم. راه الدراري هاد الفريخات كاملين راه شادين ال seringue ومازالين تياكلوا الافانتين. هاد كيوبي اللي وراتكم الاخر راه كياكل مرة واحدة في النهار، وباقي له واحد السيمانة بحال هكاك ويتفطم. دابا راه حنا بدينا كنفطموه، بدا كينقب شوية ديال الحبوب. المهم الدراري اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. المهم الدراري، كيف ما قلت لكم، الا بغيتو شي حاجة وتحياتي لكم. الا وصلتوا حتى لهنايا، ما تنساوش معكم واحد ال like، تشتركوا في القناه، تكتبوا commentaire زوين، راه les commentaires ديالكم هما اللي كيحفزوني باش ندير فيديوهات جداد. و peace ليكم، تلاقاو في الفيديو الجاي، وما تنساوش تكتبوا لي شنو تبغوني ندير في الفيديوهات الجايه، و peace ليكم.